سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس عليكم. انا بخير عليا الحمد لله. للبنات اللي اول خطا يدخلوا لقناتي نقول لكم مرحبا بكم. اليوم جيتكم بان فلوق مفيد جدا وين راح نبارطاجي معكم وصفه غنيه بالفيتامينات، سورتو للناس اللي عندها لانيمي ولا للناس اللي محتاجه الطاقه، كيما الخدامات كيما ربات البيت اللي يتعبوا نهار كامل مع الولاد ومع الدار. نقول لكم تبعوا لو فلوق هذا بربي ان شاء الله الوصفه راح تعجبكم. وثاني راح نحكي لكم على لاباغي تاع لي فورج، راح نهضر لكم عليها بكل صراحه واش عجبني فيها واش لا راح نعتها لكم ونقول لكم قداه لو بري تاعها. دونك تبعوا لو فلوق، ما تنساوش تشتركوا هكا باه تكبر لمتنا ويوصل لكم كامل جديد. نحبكم. نبدأ على بركة الله. الوصفة اللي قلت لكم نشاركها معكم واللي غنية بزاف بالفيتامينات سي لي باغ سيريال. كيما على بالكم راهم متوفرين بزاف لي سوبرات، بصح لو بري تاعهم غالي، الوحدة ب16,000. وانا وحده من الناس نحب الصباح الاكل الصحي والفطور الصحي، ونحب بزاف لي سيريال هذو، بصح فيو لو بري تاعهم فضلت اني نخدمهم في الدار، نخدم كونتيتي تكفيني سمانه كامل كل صباح نفطر عليهم. راح نقول لكم اكزاكتومون واش تحتاجوا في الوصفه وعلى واه خيرنا المكونات هذو. كيما راكم تشوفوا فيا يا البنات، بديت بعين بقرة نحيت لها العلف وقصيتها اون بتي مورسو. علاه لخاطر غنية بزاف بالبوتاسيوم والمغنيسيوم والالياف التي تساعد على الهضم للناس اللي عندها مشكل تاع الهضم ولا ليستوما، ننصحكم بها بزاف. وفيها ثاني لو غليسيد، دونك كيما شفتوا راني هزيت غير كونتيتي صغيره تاع 5 كعبات ولا 6 وقصيتهم. من بعد ما كملت معين بقرة حكمت 2 كعبات تاع تفاح، قشرتهم قطعتهم مورصو وحطيتهم في الميكرووند لمدة دقيقة ونصف، ولا تقدروا تحطوهم في الطاوة على نار هادية. انا الهدف تاعي اني نخدم اون كومبوت دو بان كيما اللي تخدموهم لي بيبي. علاه لخاطر التفاح غني بزاف بالبوتاسيوم، فيه الماء، الجليسيد، فيه الحديد للناس اللي تعاني من لانيمي، ننصحها بزاف خلاص بالتفاح والزبيب. هكا كي نخرجو سخون ديريكتومون نرحيه في الموليناكس تاعي باش نخدم لا كومبوت. انا نستعمل الموليناكس هذا وش راح نقول لكم ما شاء الله يرحي تري بيان. اذا لقيتوه اشريوه، ماهوش في ندامه، الي تري فونكسيونيل وتحتاجوا اي مرة في دارها ينقص عليك بزاف خلاص التعب والخدمه. هاي ليكم البنات لا كومبوت كيفاش لازم تجي لا تيكستور تاعها. انا بعد ما ترحالي مليح التفاح نحيته من المولينكس وخليته يبرد. ثاني حكمت كمية من الجوز قصيتها اون بتي مورسو. الجوز ما كثرتش بزاف، جيت شريت بقيمة 10,000 ولا 20,000 والله ما شفيت. كيما على بالكم البنات الجوز راهو غني بزاف، يقوي الشعر، سورتو في لابيريود هذه تاع الخريف. البنات ايفيتيو انكم تعرضوا شعركم للهواء تاع الخريف لخاطر يسبب تساقط الشعر، لذا ننصحكم انكم تاكلوا الجوز. انا وحده من الناس كليتو وفريمون حسيت بلا ديفيرونس. ثاني فيه البوتاسيوم، الصوديوم، فيه ثاني الحديد للناس اللي عندها لانيمي. ثاني كانت عندي كمية من الشوكولا وليت كوبيتها اون بتي مورسو وقلت ثاني نزيدها. كما على بالكم الشوكولا هي باش ترومونتي لو مورال، باش تجيكم الحاجة بنينة. هذا ما كان. من بعدها فت للشوفان، اللي غني عن التعريف وبزاف سمعتو بيه. الشوفان راهو مفيد، هو اصلا يدير طاقة، هذه هي خدمته، يدير الانرجي، فيه البروتينات، يقوي لي زو للناس اللي عندها هشاشة العظام، فيه الالياف الجلوسيد وفيه لو غلوتين. فوالا تقدروا تستعملوه كيما هكا ولا تدخلوه للفوق تاعكم تحمصوه، معناها تحمروه وتخرجوه. انا استعملت قيمة 2 كيسان. فوالا حطيتهم في صحن كبير باه نبدا نخلط المكونات تاعي تاع الوصفه. فوق الشوفان حطيت الزبيب كيما راكم تشوفوا راهي غير كونتيتي صغيره. حطيت الجوز اللي قصيته اون بتي مورسو
حطيت ثاني عين بقرة اللي بديت بها وقصيتها قبيلة. حطيت ثاني الشوكولا. صافي اي مكونات بريباريتهم قدامكم قبيله حطيتهم في الصحن هذاك على اساس باه نخلط كلش مع بعضها. وزدت ثاني لا كومبوت تاع التفاح بعد ما بردت لي، وزدت عليها العسل واحد قيمة 3 مغارف عسل، وتو ميلونج بيان حتى تتحصلي المكونات متجانسة مليح مع بعضها. البنات اذا عندكم عسل حر دو بريفيرونس استعملوا العسل الحر، لخاطر العسل هذا ما يجيش القيمه تاعو كيما العسل الحر. انا الغالب ما كانش عندي كيما على بالكم لا بيريود الاخرى هذه مع شونجمون تاع لو كليما، نهار سخون الحال نهار بارد الحال، العبد مرض ولا غريب كثرت، صافي استعملنا العسل الحر اللي كان عندنا. احنا في الدار نحبو نديروه بزاف خلاص، كسوا ندفيو شويه زيت زيتونه مع العسل الحر، ولا نديرو الزنجبيل قارص والعسل الحر، مفيد بزاف لا قريب للناس اللي راهي مريضه. ننصحكم بالخلطه هذه بربي ان شاء الله يشفي كل وحده ويستر كل وحده فيكم. فوالا البنات كيما راكم تشوفوا من بعد ما خلطت المكونات هذو كامل جبت امول، حطيت لو بابي كويسون تاعي وبلاتيت او ماكسيموم الخليط هذاك تاعي، شعلت لو فور à 180 دوغري ولا 200 وتدخلي حتى تشوفيه حمار لك من التحت ومن الفوق تخرجيه. هذا ما كان. انا الوقت حكم لي واحد 20 مينوت هكاك باش طاب بليزيوغ فوا راح نطلع عليه، ما حبيتوش يتحرق لي بيان سور. صافي جيست ما شفتو حمار مليح من التحت شعلت من الفوق. حنا لا كويزينيير تاعنا ما على باليش حتى نتوما لا تصالكم ولاها تنشعلوا من التحت ما تحبش تشعل من الفوق. صافي يشعل لي بصح جيست ما نقفلها نعاود نطل نلقاها طفات. فوالا البنات لو ريزولتا فينال قطعوهم اون بتي مورسو كيما هكا، تحبوا تزيدوا لهم الشوكولا الفوق ولا يبقى التزيين اختياري. ان شاء الله تستفادوا من الوصفه اللي بارطاجيتها معكم وتعجبكم. نفوتو دركا حبيباتي شويه نعتني برواحنا ونهضروا شويه على الشعر وعلى مشاكل الشعر. كيما على بالكم انا نحب نقدم لكم غير الحاجه المليحه وغير الحاجه اللي مجربتها وراني سير منها. اليوم حبيت نهضر لكم على لاباغي هذه تاع لي فورج. كيما راكم تشوفوا لو بري تاعها 450. والله يا البنات ما هي في ندامه. انا وحده من الناس واحد الوقت عانيت من تقص في الشعر، والمشكل هذا يكون بزاف عند البنات اللي يصبغوا شعرهم ولا اللي يديروا ليماج. وسييت نعالج بالزيوت بصح ما لقيتش ريزولتا كيما لقيتو مع لاباغي هذه. شوفوا البنات لاباغي سهله خلاص الاستعمال، راكم تشوفوا بلا كولور روج انا حبيتها لا كولور هذه باش تنفح لي ندير بها. جيست ما تلضي على لو بوطون هذاك تتحل، تدخلي الشعره تاعك في الوسط وتلضي على هذاك الابيض كلي لو بواني هذاك اوتوماتيكمون راح تمشي لك من بعد ما تشعليها بيان سور وتستعمل على شعر ناشف ودو بريفيرونس يكون مجبود مليح خلاص ما يكونش شايح برك شعرك متقصف وتزيد تولي المشطه هذيك تصعب لك باش تمشيها. دو بريفيرونس اجبديه مليح ومشيها ولو ريزولتا الى لا. شتو هذه لي ترانسبارونت جيست ما تحبسوا بالطفيو كي تحليها تلقاي الشعر هذاك الصغير والتقصفات هذوك كامل تنحاو وراهي سهله باه تنظفيها جيست بون لانجات وتفرغي هذاك الشعر اللي يكون في الغطاء هذاك ترانسبارون. هذا ما كان ترجعيها في لابواط تبقى لك جديده. انا ديجا عندها مده مني عندي واحد 7 شهور ولا 8. شوفوا البنات جديده وما هيش في ندامه. ننصحكم اذا لقيتوها غير شريوها لخاطر مفيده بزاف سورتو كيما قلت لكم للناس اللي تعاني من التقصفات. نكونوا كيما هكا كملنا البلوك حبيباتي، نتهلاو في رواحكم على بروشين ان شاء الله. ما تنساوش تشتركوا في قناتي، نحبكم بزاف. الانستغرام تاعي راح نحطه لكم، راني مبارطاجي فيه بزاف ستوريات ودي كونساي ادخلوا ليه وما تندموش.